دابا غنوريوكم مصنع الكلاب، مصنع الكلاب في الدار البيضاء. تبارك الله شحال من كلب، وكل كلب سوى 10 المليون الفوق. تبعني. طلبوا معايا الله هادشي ما يتحلش، طلبوا معايا الله. تبعني. اش هاد الصداع؟ اش هاد الصداع؟ انا وادي وهذا كده. شوف فين هو الكلب اللي ديال 10 المليون؟ وريه لي. كاين هنا. خوت تخيلوا معايا هذا الكلب ديال 10 المليون، 10 المليون تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. وهادو كاين شي شي الصغار. ها شي الصغار يلا الكبار. زوين. ولا راه مشينا ل 10 المليون. وهذا قبيح باين. لا هذا قبيح. تبارك الله، تبارك الله. صور صور صور. هذا قبيح. السلام.